كلش طايح على راسي يا ماما، ولا غير ça va pas du tout. واش ندير؟ لو كان تشوفي ضفرتيا ولا غير وليت نحشم بيهم. واش يعاون يا ماما؟ واش يعاون؟ ناقص بزاف حوايج، لازم له يتعلم. يا ودي البطاطا ما يعرفش يقشرها. Oui، بطاطا ما يعرفش يقشرها. دبا يا راسك بيك بالبطاطا بيمك، صح؟ اسنا وينك رايح؟ هذاك ريحة الحوت تبعتها حتى لحقت لداري، من الدخلة تاع الحومة وانا نشوف ريحة الحوت. الحوت؟ وين كنت انت في ريحة الحوت؟ علاش ما كانش عشا حوت؟ ما كان ni الحوت ni اللحم ni الدجاج، اليوم ما دخلتش كاع الكوزينة. انا نهضر معاك هذا شوفي فيا، تسمى كي حابة تقولي دوك انا جيت من الخدمة ما ناكل والو ولا كيفاش؟ واش بك هبلت؟ عروسة جديدة طيب، انا عروسة جديدة نطيب. تسمى دوكا كي حابة تقولي لي حياتك complet عروسه جديدة. يا ربي معليش concentré. بيبيشا البارح جبت 2 كيلو سردين ودوكا انا حايب ناكل السردين تاعي. وانت شكون قال لك تجيب السردين؟ لو كان عيطت لي لو كان قلت لك ما تجيبوش. انا ما نحبش السردين، ما نحبش كاع الحوت، ما نحملش ريحته. السردين وراه رميتو القطوطه. شوفي لالا هذه حياة تاع célibataire ونهار كامل وانت connectée، غير نسايها. انا قلت لك نسايها وراح ناكل برا انايا. ما يقول لك علاش يطلق وعلاش. والله والو يا جمال، حق ربي غاني دوك وجيت روحي باش نرقد. يا خويا واش حاب نقول لك، خلي غدوه نتلاقاو وخلاص، وزيد راح الحال راك تعرف. بارك الله فيك. OK يا غدوه خويا غدوه. bébé شكون عيط لك؟ جمال صاحبي مسكين عيط باش يسقسي عليا. وهذا ما لقاش وقتاش يعيط يسقسي على 12 تاع الليل. الو يا جمال والله العظيم غير c'est impossible والو. ماشي قضية خفت ولا ما خفت، واش نخاف هبلت ولا؟ قول له يروح يرقد وانت طفي التليفون. لا الصوت تاع التلفزيون برك. هيا باش بوشن. خلينا من بعد نعاود لك. بارك الله فيك. هيا صحة. تسمى انت هذه هي خدمتك، لازم تبهدليني ما بين الرجال، هذه هي لازم. Ah bon كان جا راجل ما يعيطلكش على 12 تاع الليل، d'accord؟ وانت من اليوم تليفوني يولي يطفى على 9، دير في بالك بلي ما راكش célibataire. تليفون ويصوني، تليفون ويصوني، شكون راه يعيط لك؟ بيبيش. وراهم فتح تاع طونوبيل؟ ما سمعتش مليح. فتح تاع طونوبيل. وفتح تاع طونوبيل دوكا هبلتي ولا الليل؟ واش قاعد ديري مدام؟ اليوم l'anniversaire تاع صاحبتي مريم، عباك شحال قفلت؟ 28 ans. والله. تسمى دوك هذيك مريم كاش ما بقى لها دير anniversaire ولا هي كبيرة على بالك. بيبيش هي هكذا كل عام دير l'anniversaire تاعها وحنا كل عام نطمو عندها. نتوما كل عام تنطمو عندها، mais شغل انت راكي جايزة normal، راكي رايحة directe بلا ما قلتي لي، وراكي لابسه ماما. ما تضحكيش، مانيش نضحك، رايحة بلا ما تقولي لي normal. بيبيش c'est tout à fait normal، c'est une soirée entre filles، حنا تما بيناتنا البنات، t'es d'accord؟ ما تقلقش عليا، نبات عندها. تباتي عندها، تسمى soirée entre filles وزيدي تباتي عندها. اسمعي بيبيش كيما راكي هكذا على الوقفة، ال rythme هذا يتحط هنايا. طلعي بدلي، روحي لبسي survêtement، روحي روحي survêtement دايريه. حنا ن vérifier، c'est pas normal. روحي soirée soirée entre فوق، طلعي روحي روحي. غيور. من غير. تجيش تهضر معايا. ديك النعمة ياه. جمال راني في الدار يا خو، تعيط لي دوكا راني في دار، انا نقول لك شبيك؟ اش كاين؟ يا جمال راني نقول لك راني جاي، ريح خلاص، يقدروا يستناو. او réunion ما قلتوليش يا اخي. ما تزيدليش، يرحم والديك، c'est bon خلاص نلبس دوك واحد même pas هكذاك نكون عندك صح. يا الواحد مزوج الواحد نتوما. وهذا جمال ما لقاش وقت يعيط لك، عيط لك على 6 الصباح. يا وقع لك كاين réunion كبيرة، grande réunion اليوم، سكتي برك، conférence الغاشي c'est international. عيطوا لي راني رايح. معليش ما تنساش طيب لي معاك قهوة، انا نزيد نرقد شوية. واش ندير نطيب لك قهوة؟ شوفي مدام، دوكا ما راكيش صغيرة ولا راكي عايشه عند والديك ولا راكي mariée مع انسان خدام بزاف. ها la preuve، ها شوفي عقد شنط رايح نجيب القوت والدراهم هكذا. alors ديري في راسك بلي ماكيش célibataire والله العظيم. ها يا خويا عليك كيفاش هو راقد في الدروج. شوفي شوفوا كيفاش هو داير في عمرو. يا راجل نوض نوض نوض، راك راقد في الدروج، نوض. نوض دوك. هذا يا راجل مسوج وعنده دار. ها جاية. نفسي راه première. عجبتك وخيرة تقشر البطاطا. علاش؟ هاي فاني راح. صح هذه نشوفها. عجبوني من métier جديد. جاية. والسفسف والخنينس وحنتي والخنينس. Normal soirée entre filles ومروان بيت ما كاش مروان يا سهيلة، نسيت بلي ما كاش مروان. On refait. عادي عادي عادي.